واليوم بديالى بسوق الطيور اجمل طاووس ب 250 الف، وسعر هذا الشاهين 25 الف. وهنا الحر لاعب بالبط لعب. تحياتي لاخونا العزيز الغالي مصطفى الزيدي والمتابعين، شرفنا بك حبيبي. على راسي. وسعر هذا الببغاء 250 الف، وسعر زوج الهتد 50 الف. واللي يعرف هذا الطير شو اسمه يكتب لي بالتعليقات. اجمل قطة 35 الف، وسعر ديك الهراتي 150 الف. وهذا اوقح طاووس ممكن تشوفه. سوق الطيور موجود انواع الحمام، اما جمالية بيوت الطيور من عالم ثاني. وسعر هذا البلبل 60 الف، والبلبل الروسي الزوج ب 15 الف. ومن يعرف هذا ابو كفشه شو اسمه؟ وسعر الشامي 55 الف، وسعر الوز 45 الف. واللي يعرف هذا الطير شو اسمه يكتب لي بالتعليقات. انا مصطفى الزيدي تابعني. وسعر هذا الشاهين 25 الف، وسعر زوج الهتد 50 الف. وبحياتك كم شيء ببغان احسان، وهم مربي بلبل لولا. وسعر طير الحب 10000 دينار، وسعر الطاووس 250 الف. ويا ابونا عشاق الارانب، اليوم السوق متروس ترس ارانب. وهذا فار اليف يسمونه هامستر. واللي يعرف هذا الطير شو اسمه يكتب لي بالتعليقات. ظني اجمل ببغاوات ممكن تشوفهن، واللي حاب يشتريهن يتواصل ويا ابو عبد الله. وهذا اوكح هدهد سعره 30 الف، وهذا ال golden سعر الواحد 40 الف. اما جمالية معالف وبيوت الطيور من عالم ثاني. وسوق الطيور كل شيء موجود، دجاج، بط، وز، افراخ بط، افراخ دجاج. ومن يعرف هذا الكلب شو اسمه؟ وسعر هاي البزونه 25 الف. ويا بون عشاق الهملايا تخبل. واذا حيوانك مريض ضروري تجي صيدلية سوق الطيور. واللي يعرف هذا الطير شو اسمه يكتب لي بالتعليقات.